السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله نوري لكم طريقه نتاع السؤال ثاني. درت لكم هذيك النهار طريقه تاع جداتنا تاع البيض وزيت الزيتون، واليوم ندير لكم طريقه اخرى اللي هي سهله خلاص. نحتاجوا الحبه بصله ونرشقوا فيها حبيبات تاع طيب. نحتاجوا شويه زنجبيل هكذا شرائح برك ما تكثرش منه او شويه حار، وعسل تاع النحله يكون عسل الحر ماذا بيك، وشويه ماء. ودوك هذه الطاوه راهي تاع نحاس دايرتها خصوصا نطيب عليها على النار. ونفوت نوري لكم طريقه. ها البنات دوكا حبه البصله رشقتها بهذوك العريفات تاع الطيب، ونلوح معاها عريفات هذوك تاع الزنجبيل ونلوحها طيب، نديرها في الجمر ومن بعد نشوفوا كيفاه ترجع. ها البنات حطيتها طيب على الجمر، يعني هذا الطريقة الطهي صحية بزاف، من عرف ربي سبحانه اللي داير فيها حكمة والله، انا ربي يجيرنا منها، ولكن ما نعرف فيه فوائد تاع الطهي تاع باخي. شتو جدودنا بكري كانوا مساكن ما يمرضوش خلاص، واش الامراض اللي رانا نشوفوا فيها درك. ربي يلطف ويجيب الشفاء لكل مريض. دوك تغلي البنات نصفيها وندير لها شويه عسل النحله ونقدمها لكم. هاي البنات الوصفه تاعنا هاي طابت، دوكا نحليها غير بشويه مغرفه تاع عسل او غالبه عليها ريحه بصله وطيب ومخلطه ومغيرفه فيها عسل. هذه هي وبالشفاء ان شاء الله، ربي يجيب الشفاء للجميع. هذه وصفه تاع جداتنا ما نفرطوش فيهم، وربي يجيب الشفاء ان شاء الله، والشافي هو الله. واذا حبيتوا وصفه اخرى خليوا لي تعليقات وقربوا الجرس كما العاده. ومعكم بختوته الوفيه ان شاء الله نزيد نفيدكم بحوايج اللي نعرفهم. هيا في امان الله.